السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، هانيين فرحانين ناشطين الحمد لله. هانتوما خوتي خواتاتي، ولفت نتشارك معكم التقضيه ديالي ديال المحيريش. عندي هنايا جبت العنب 2.5 كيلو. تبارك الله خوتي، راه السوق عامر بالعنب. حنا شفنا واحد العنب اخوتي تبارك الله في منظور لقاه شحال كيدير؟ 60 ما مثلش عقلت. دراهم، 5 دراهم هذا، ولينا حنا ب 5 دراهم زوين. ها هو اخوتي، شوفوا معنا العنب وقلنا رايكم في الكومونتيرات، قلنا نتوما شنو خديتو في التقضيه ديالكم. وجبت هنا الليمون 3 كيلو ديال المندرينه. واخوتي حنايا عرفتي الليمون ما لقيناه، تتسارينا السوق كامل. لقينا الليمون كيلو ديال المندرينه. راه تسارينا خوتي السوق كامل، دارت بيا امي واحد الدورة قدا قداش باش نمشي نشد الليمون. لا كان خصني نتقدى في البلاصة اللي عارفاها زوينة وعنده الليمون زوين، داكشي اش كاين. ما كاينش اي واحد عنده الليمون كناخذ عنده، كنمشي لهناك. صراحة هي مشينا عند واحد السيد ديما كنتقدى عنده العمراضه. عنده الليمون زوين، عنده سلعه كلشي زوينه، الرمان عنده كلشي زوين، عنده الليمون الكبير وعنده الليمون الصغير وعنده الرمان، كلشي سلعه زوينة. عندي هنايا كيلو تاع اللوبيا زوينة. ناري يمكنش اخوتي، انا شحال عزيزه عليا اللوبيا واعرة. انا عزيزه عليا اللوبيا، هي شفتها. انا امي ملي كتجيب اش كندير لها؟ امي ملي كتجيبيها؟ كنسلقها، انا كنسلقها ونكب عليها الماء بارد، غنسلقها نكب عليها الماء بارد باش تبقى في اللون ديالها، تبقى خضرا في الشكل ديالها ورجع عزيزه عليها. كنديرها ليها خليها ناشفة، ندير فيها شوية ديال الكمون شوية ديال الخضرة ونعطيها ليها، كنبغيهاش هي مرقه في المرقه قليل فين تبقيها. انا بعدا اخوتي ثانيا ندير لها الطويص طبعا ناشفة. انا بعدا ملي كتجيبها اخوتي كنطيح عليها عمية، ناكل لوبيا هي الاولى باش ناكل طاجين. اللوبيا. اللوبيا هي زوينة. انا كنديرها في الطاجين ولكن هي كتاكلها بوحدها. هنايا تقريبا خص. نص كيلو تاع الخص صافي، واحد 3 الخصات. شنو نديرو بهاد الخص هذا؟ نديرو به الشليضات، نديرو عطانا ما يدار. عطانا ما يدار كما كتشوفوا. المهم هذه اش غنديرو بها؟ عندي هنايا كيلو تاع l'avocat جبتها ب 360، جبتها كيلو. تبارك الله حتى هي راه درنا عليها السوق اخوتي، كنشوفوا هادي ونشوفوا هنايا ونشوفوا هنايا باش نلقاوها زوينة، ياك امي؟ هنايا كيلو ديال القريعه، شوف القريعه اختي كبيرة باقا بالنواره ديالها زوينة. هادي للصالحه. الحمد لله كانت دايرة 10 دراهم، دابا تبارك الله 5 دراهم موجودة واقيلا ولات. المهم ها هي قريعه زوينة ب 5 دراهم. للصالحه هاد القريعه باش كدير بها؟ فيها كلشي، انت اصلا كديرها مع كنسولها اخوتي من اكبر مستهلكه ديالها. كديرها مع ندومي كتسهلكها بزاف، غير مع ندومي وقالت لي انا في الصالحه. وفعلا اخوتي هي زوينة. الدواز تغسليها وتقطعيها بحال القريعه دوكا من هكا بدات نفتحها كاع ملي قلت لي على الصالحه. اخوتي دابا هي طرية. ودار في الطعام دابا بحال هادو الكبارين، هادو تقسميهم على جوج وديرهم في الطعام على جوج، بحال هاد القريعات الصغيورين بحال هكا، هادو صغيرين بحال هكا، هادو كيداروا فيه مع اي حاجة درتيهم تكرطيهم ولا تغسليهم مزيان وديريهم في الطاجين بحال هكا، اولا ديريهم مع سميتو الشعرية، لا درتي زعما الروز، لا درتي كلشي تجي فيه زوينة، ديريها مع الروز، ديريها مع اي حاجة جديدة تبارك الله زوينة ما تضيعش. كيكون مذاقها بنينه اخوتي ملي كتكون طرية. العصير انا ما كنديرش فيها العصير، مملة مع العصير ديال القرعة. هو ماشي مملة، غير هو صراحة حسب الذوق والاختيار. حنا في المهم بعدا ما عزتش عليها القرعة في العصير. كيقول لك زعما نديرو قرعه، كيقولوا زعما بلاصة l'avocat. l'avocat ما يمكن. المهم لابد يكون المذاق شوية ماشي هو هذاك، ولكن المهم l'avocat الحمد لله رخيصة، غير 320 درهم كاع رخيصة، 360 رخيصة تبارك الله. عندي هنا كيلو تاع اللفت، اللفت زوين وكيبان لي ديال البني زوين. ها هو اللفت. نحتاجو تا هو الطعام. انا صراحة كنكره اللفت ولكن المهم. واحد نص كيلو ديال الحامض، الحامض ضروري انايا ما يخطاني الحامض، عندي مصير ولكن كنجيب حتى هذا الا كان رخيص كنجيب، غير الا كان غالي بزاف. شحال باش شتي الحامض؟ الحامض 5 دراهم. 5 دراهم اخوتي الحامض. غالي شوية، ماشي داك الغلانيت، خلطهم شي وحدين خضرين شي وحدين. المهم عندي هنايا 2 كيلو تاع خيزو. خيزو زوين هذا. خيزو نديرو كلشي طعام. تا هو خوتي خيزو الا كان باقي جديد كيكون طري وزوين حلو. ماشي بحال الخيزو ملي كيكون شوية باطي كيكون شوية قاصح في شكال. حنا كنتقداو كل سيمانه كنجيبو داك الرزيق اللي قسمناه شوي شوي. المهم كل واحد وشنو كاين اللي كياخذ على السيمانة. خضرة طرية وجديدة وزوينه، ما تكونش خضرة تجي معطه. وعندي خوتي خواتاتي السنيد الرسمي ديالي النعناع. النعناع ضروري ضروري. دابا خوتي كاين اللي كيكون بعيد على المدينة ولا هكا كيبقى يجي يتقدى سيمانتين سيمانتين ولا 15 يوم 15 يوم. المهم حنا قراب، ماشي مشكل، نمشيو غير السوق حدانا، وقت ما احتاجنا شي حاجة نمشيو نجيبوها. باش حدانا كان قريب لينا، كنمشيو نجيبو كل سيمانه، نتقداو شويه، ولا خصنا شي حاجة كنهبطو للمدينة للسوق. ايه، نشدو داكشي اللي خاص. فهي ما بعيداش داك البعيد. وعندي الربيع، قبطه قزبر وحده معدنوس. ها هو القزبر معنا. انا كنجيب للسيمانه جوج قبطات ديال الربيع، يدوني السيمانه، ونعناع ما غاديش يديني السيمانه، المهم. تبارك الله. المهم هي راه كتجيب نيت مي مسهليكه. راه الربطه ديال النعناع اخوتي كتحطها لنا براد. مسهليكه ديال النعناع، ولا ما غنجيب ثاني النعناع من الشارع، ما غاديش يقدني هذا السيمانه. هذا ما كافيش. المهم جبت معايا النعناع، جبت الخضيره ديالي، هاد الخضيره كلشي غديني السيمانه. وجبت اخوتي خواتاتي التفاح، 3 كيلو ديال التفاح. ها انتم تشوفوا التفاح تبارك الله راه موجود، ولكن حنايا البصله شدينا مع الصايع. mais تبارك الله واخا موجود داكشي والبصله هي كدور عليهم نيت باش تشدهم. 3 كيلو ثاني ديال البصله. ها هي البصله. ايوا خوتي. وغتوريكم اخوتي المفاجاة الكبرى. شنو كتوقعوا اخوتي تكون؟ شنو كتوقعوا؟ واو، ها هو الوريطات ديال الحبق اخوتي. يكونوا المتتابعين ديالي كلشي بحال هاد الحبيقات ان شاء الله. ان شاء الله اخوتي نجيب لكم نتوما شي حبيقات. عرفتي اخوتي الا جبتهم غادي نزرعهم ان شاء الله، الا صدقوا ليا نزرعهم. عندي بس اخوتي كاين الاذان، نقطعوا ونجيو معاكم. ايوا خوتي خواتاتي، حنا جينا. شريت الحبيقات ديالي بالسطيل ديالها. تبارك الله. شريت الحبيقات وغادي نزرعهم، نحيد منهم بحال هكا، نتف وحده بحال هكا وحده، وغادي نزرعهم، نحولهم نديرهم في السطل الاخر باش يكبروا ليا ويعطوني اكثر من هكا، باش كل وحده تعطيني. عندي انا البيزان في السطح خاويين فيهم التراب، راه معمراهم بالتراب، وغادي نزرع فيهم هاد الحبيقات. قلت انا جبت غير واحد كيدير 260. تبارك الله اخوتي، داك مول الحبق تبارك الله عنده واحد شي حبيقات زوينين، والريحه تبارك الله راه دروك نيت هاد الريحة ديال هاد الحبق هذا وناضيه. ما طلعش باش يصدق ليا، ولا اني غادي ندابز معاه حتى يصدق ليا الحبيقات ديالي عاوتاني. المهم هاد الحبيقات جبتهم زوينين تبارك الله. كنشوف انا شي وحدين كيطيبوا بهم، ما عرفت كيفاش كيجي داكشي. كدير فيها بحال الوريقه هكا، كتقطعيها هاد الوريقه بحال هكا وتغسليها وديريها طيبي بها، تقطعيها بحال الربيع بحال القزبر. تعطيك واحد اللذة، واحد المذاق شكل، واحد المذاق شكل. كنشوفهم انا صراحة كنت كنتعجب، لكن ان شاء الله غتصايب لنا شي حاجة بها، غتصايب لنا امي شي ان شاء الله شي نهار في القناة شي حاجة بالحبق. اييه. ما خالفش مزيان، عندي واحد جوجات تقريبا بطا ماتوا كاع ما بطاو يصدقوا لي. مي راه تبارك الله راه ديما هذا باش انا ما كنزرع الزريعه، كتزرع ديما الحباق والاوليفيرا وداك الشيء والورد. لا كنجيب بحال هذا كنديرو كله في داك السطل وخليه يكبر ليا تبارك الله كبير. دابا غادي نقسمهم هادو، غندير وحده وحده، ندير منهم صدره صدره، نزرعهم في هذوك الخبيزه اللي عندي ان شاء الله. ونتمنى اخوتي خواتاتي يصدقوا لي ونوريكم الجريدة ديالي في السطح ان شاء الله. اييه، شي نهار توريكم اخوتي السطح ديالها شنو عندها، شنو زارعه. الجريدة ديال السطح شنو زارعه. تبارك الله اخوتي، انا بعدا ملي كنطلع للسطح كتشدني واحد الراحة نفسية ما يمكنش نقول لكم، واحد المناظر زويونين، بالاخص الا كنجوز بيه وانا الشميسه. يا سلام اخوتي، تم تجلسوا تم ترقدوا تم، كتلقي واحد الراحة زوينة الا كان وليدات السطح، واخا يكون عندك جوج بيزان ديال الحبق غادي تشدي الراحة ديالك زوينة. وحتى الجو اخوتي كيكون زوين، تجلسي تما تبقاي تم ما تكرهي كاع تنزلي. داكشي اللي كاين. ايوا خوتي خواتاتي، هادشي اللي كاين شاركنا معاكم التقضيه ديالنا، هادشي اللي كاين شاركنا معاكم، وغدا ان شاء الله حنا معاكم في كورنيش. ايوا قلنا خوتي خواتاتي شنو بان لكم في التقضيه، كيفاش جاكم نتوما السوق، شنو عجبكم في السوق، شنو ما عجبكمش. انت ماما شنو كيعجبك في السوق اليوم؟ عجبني كلشي في السوق، خاصني غير الفلوس. الصراحة هذا هو الواقع. كلشي داكشي في السوق. واش شي حاجة ما زويناش؟ لا كلشي زوين، كلشي زوين، البلاد تاع زوين، كلشي زوين تبارك الله. شنو غير بنادم غير على حساب الجيب ديالو، حتى داكشي اللي كمش. المهم اخوتي كل واحد ورزقو، dessert كاين، التومه كاين، تبارك الله كلشي كاين، خصها غير الفلوس. كل واحد اخوتي ورزقو. اش كندير وانا اش كندير؟ كل مرة كنجيب حاجة بحال التومه، كنجيبها هاد السيمانة، السيمانة الاخرى ولا جوج سيمانات ما نجيبهاش. كل مرة واش كنجيب، كل مرة نجيب الحاجة نخبي منها شوية، بحال الصابون اللي جبتو واحد السيمانة على جوج سيمانات ثلاثة ما نجيبوش، بحال الزيكس تا هو هكا، عندك الصابون البلدي والزيكس كاع غنجيبهم واحد السيمانة كيفوتو عندي شحال، نشوفو نقربو يكملو ونجيبو بحال كلينيكس و سميتو هو القاعات ديال الطبلة والقاعات ديال papier hygiénique وداكشي تا هما نجيبهم واحد المرة. كنجيبو ال dessert من السويقه. والحامض تا هو راه عندي مرقده الحمد لله. وكنجيب شوية عاوتاني حسن يكون عندي خضر، الا ملي كيكون رخيص راه كنشري الخضر، ملي ما كيكون الحامض غالي 10 دراهم هكاك بعض المرات راه كيوصل حتى 10 دراهم، ملي كيكون 10 دراهم راه كنقضي بداكشي اللي عندي مرقده الحمد لله ما يضيعش ليا. ايوا خوتي خواتاتي هكا كان الفيديو ديالنا، ونشاركوا معكم عاوتاني ان شاء الله غدا الحد نمشيو للكورنيش ونتشاركوا معكم ان شاء الله التفويجه في الكورنيش. نديرو غير واحد pique-nique خفيفة ظريفة اخوتي ونوريكم شنو كاين وصافي. المهم تشاركوا معاهم كلشي. سمحوا لي اخوتي خواتاتي ضربني البرد، شادني الرواح، ضربني البرد ما شكيت عليكم. دعوا معاه اخوتي بالشفاء اخوتي. والله الا ضربني البرد هو كاع بعيد مني، تيمشي نقول له صافي مشى ورجع ليا، والحمد لله على كلشي الحمد لله. دعوا اخوتي مع اختكم عايشه تشافى ان شاء الله. الله يلا بنيت الله يشافي الجميع. اخوتي خواتاتي هكا كانت القضية ديالنا، ومرحبا بكم معنا. انتما اخوتي خواتاتي درت جوج جبانيات ديال الشعرية بيس، غندير العشاء الشعرية هكا نشارك معكم العشيوه ديالنا الشعرية. نديرها تسلق، نديرها تسلق. خوتي خواتاتي الشعرية ديالي انا هي طابت الشعرية بحال هكا، وكبيت عليها الماء بقات باردة. ها انتم راهي طايبه تبارك الله، وبقات باردة بحال الشلاضه. دابا ندير السيتر ديال الحليب هنايا، ونخلط معاه الدقيق، واحد 2 معالق ديال الدقيق، واحد شوية ديال مليحة، وشوية ديال البزار، واحد شوية ديال الثومه، ندير واحد شوية ديال الثومه، جهد معلقه صغيرة هكاك، ندير 2 معلقات ديال الدقيق بحال هكا، ونخلطهم مزيان. ندير شوية ديال البزار، قبيصه ديال الملحة شوية، نحركو بحال هكا، نحركو مزيان. عاد نديرو يطيب ونبقى نحرك باش ما يطوب ليا الدقيق. خوتي غنصايب sauce béchamel، غنحك عليها شوية ديال، نحك شوية ديال الجبن، نزيدها شوية ديال الجبن، ويعطيكم الفرماج ديروا الفرماج، ديروا الفرماج ولا الجبن ولا اللي كاين. انا عندي شوية ديال الجبن غنحكو نديرو، الا ما كانش الجبن كاين الفرماج ديروا فرماج 4 فريميجات ولا 5، تجي زوينة sauce béchamel. وديروها مع الشعرية، مع الروز، مع كلشي، تجي زوينة خطيرة خوتي في المذاق ديالها واعر ديالها ما تشبعوش منها. بغيتو ديروا معها حتى الخضر ممكن لكم ديروا خضر، ديروا خضر، ديروا. انا راه جبت شي بريعه زوينة ديالها، ولكن ما درتهاش بالرخ ان شاء الله نديرها. هذيك البريعه اللي جبت راه ديال هاد. انا اخوتي راه هادشي جبت من حرج، جيت ندير الشعرية العشاء، عييت قلت بلاتي ندير لهم غير الشعرية، ونصايب ليها هاد sauce béchamel، ندير لهم الشعرية عشاهم بركة. لا الا عيينا بالمحيرج. هانتوما شحال خرج ليا نكبو نحرك، خاصني دوك غادي نحرك في البوطه، نحرك ونخلط ونكب. خوتي خواتاتي ها هي sauce béchamel ديالي، sauce béchamel ها هي بحال هكا، عقدت بحال هكا، حركتها مزيان كل بحال هكا خاطره، راه ولات خاطره ليا انايا. ونصايب الشعرية نكبها في الطبسيل ونسقيها بها. خوتي خواتاتي نكب دابا معلقه بحال هكا ونخلطو. نخلطو كلشي بحال هكا، ها فيه شي واحد الوكله واعرة. خلط الطبسيل ديالي كلشي بحال هكا. ها انتم هي واعرة واعرة وساهله، وكلا ساهله واعرة. هادو الوليدات راه ما يخلو فيها والو، كيجيو زوين بحال هادشي هكا. نتوما حيت انا كثرت الحليب، نص لتر ديال الحليب، نتوما ديروا على حسب القدر ديالكم. بحال هكا. وهادشي اللي شاط ليا نكبو في طبيصله بحال هك جبيبنا ونحطو في الوسط. هانتوما خوتي خواتاتي ونحط هذا في الوسط هكا. شاط ليا ماشي شاط ليا، شيطو انا شيطت شوية باش نخليه في الوسط ونخليه بحال هكا. اللي بغى يهز شي حاجة بالمعلقه يهزو، خاصهم شي حاجة يهزو بحال هكا بالمعلقه ويزيدوا عند الجهة ديالهم. خواتي تبارك الله راه فيه الخير والبركة، كثرت فيه تبارك الله. خوتي خواتاتي هكا كانت العشيوه ديالي، ومرحبا بكم معنا. الدعم مع المرضى ديالنا دائما، الله يشافيهم الله يجيب لهم الشفاء، ولا صحيح الله يحفظه الله يسهل عليه. ودائما خوتي خواتاتي هكا كانت العشيوه ديالنا. خوتي خواتاتي ما تنساونيش من j'aime من like، الله يسهل عليكم الله يحفظكم الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. ها انتم خوتي الحبق جبتو معايا من السوق، انا زينت به الكوزينة من دابا قبل ما نزرعو قبل ما نزرعو زينت فيه الكوزينة. ايوا مرحبا بكم معايا.